اي راح اضم صاحب وخليه احتياط. والله راح اضم صاحب اي راح اضم صاحي وخليه احتياطه، ولأن هذا العند مو دايم لي. اي بويا وصاحبي. جديد من مؤسسة الوسام للإنتاج والتوزيع الفني تقدم كلمة جديدة الموصل وادي حجر بإدارة وسام البدراني وحمودي البدراني. يا ابوي راح اضم صاحب وخليه احتياط احتياط. يقول ريان عترد راح اضم صاحب وخليه احتياط، او لان هذا العند مو دايم الي. هاي احلى وجبة التحية لعيون عمر الهوى، لعيون عمر الهوى، احمد السالم والنوبه احمد السالم، لعيون طه رضوان طارق، كل الحضور احلى وجبة التحية لعيون زياد الحديدي، زياد الحديدي ملازم محمد الدليمي، لعيون الهيب وعز الهيب، الله حي ملازم محمد الهيبي، عبد العزيز النوب، عبد العزيز الهيب النوب الهيب، محمد الوسمي قرية النمل، لعيون احمد الكردي، جماعة القوير كل الهلا والله حي الحضور كافة، الله حي الحضور. لعيون عمر الهوى من البو شمال كل الحضور، لعيون اخوتنا ريان الحامد ابو الفهد ابو مروان الحديدي والله حيه، ابو ابراهيم الهيب الصحراوي السنايد السالم العجل، كل السالم العجل الحضور شرفتونا، الباشا فرحان العوادي، كل من جوية فرحان الله حيهم، لعيون سعد طارق كل الحضور يلا حيهم، دكتور حسن دكتور حسين يونس السحري جيراننا الغالي وحياه الله، لعيون هدية حمودي هدية شوقي كل الحضور الله حيهم. جديد من مؤسسة الوسام للإنتاج والتوزيع الفني تقدم كل ما هو جديد الموصل وادي حجر بإدارة وسام البدراني وحمودي البدراني. اي بويا راح اضم صاحي يا جنابي وخليه احتياط، اي ريان لان عادل عندي مو دايم لي. يا ابويا وصاحبي يا عم صاحبي، او صاحبك كل همه منك يستفاد، او يعلبي او ينكرك من يعتلي، واذا يحسونك قوي يشيلوك شيء. احمد الزيد اذا يحسونه قوي يشيلوك شي. اي الجناب واذا توقع من اخوتك تنولي. حمود الباشا الله حيه، الله حيه الباشا، عيون حمود الباشا الله حيه. يا ابويا بعد ما ظل اليوم بهذا الزمان، يا البدراني والله يرحم من قبل خوت علي. او هل دمع ورد خاتشني هالعيون، او على الحراح وخلاني حال المجنون. العيون تسواهن من سيف، العيون تسواهن. نعمه يا البنت نعمه. يلا اريد الدباجه، وين الدباجه؟ يلا هاي الدباجه، هاي العيون نعمه من نعمه. استخبارات بس نعمه، بس النوب نعمه. نعمه يا المنت نعمه. قول ايش بيك يا امي، عينك على الصبوره. الله الله. يا انا لاجلك عيفت ربعي واصحابي، وعلش تعذب القلبي يا الجنابي. انا لاجلك عيفت ربعي واصحابي، وعلش تعذب القلبي يا الجنابي. ارد اقول لك علاوي وانت احبابي، وارد اقول لك يا ساري وانت احبابي، سيف ما يدري بي يا قلبي خلصان. جديد من مؤسسة الوسام للإنتاج والتوزيع الفني تقدم كل ما هو جديد. الموصل وادي حجر بإدارة وسام البدراني وحمودي البدراني. يهي والجي تشكيلك يا نعمة معذب حالي، دمر قلبي سيوف من الجمالي. والجي تشكيلك يا نعمة معذب حالي، دمر قلبي سيوف من الجمالي. دقه والغير عيونك صحراوي ما تحلالي، وانت ساكن بقلب ودم الشريان. اي بيت الحلاوة بساري جان زعلان، الله يعين الصحراوي قلبه خلصان. انا اصبر يا شباب، الميت مش على الصفحة يا شباب، فضلنا الساحة. يلا عيني، الميت مش على الصفحة رجاء. يا يا جماعة العزير وش قد فيهم، شيمة وغيره ما ينطون بخاويهم. يا جماعة العزير وش قد بيهم، شيمة وغيره والله يستر عليهم. سيوفي هاي العيون عمر العزير والعيون العزيرات، لعيونك مروان السبعاوي، لعيونك الله حي العزير، الله حي الحضور، لعيون كل الحضور، لعيون سيف الجمالي، لعيون الراووس، الراووس يلا حي الراووس، بس الراووس امن العزير للراووس، لعيون الراووس، لعيون اخوي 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 الراووس. العيون لمة خير ان شاء الله. كل الحضور العيون حسون الغالي، حسون الغالي العيون كل الحضور. الله حي عمر العزير. ها يا سيفي. جديد من مؤسسة الوسام للإنتاج والتوزيع الفني تقدم كل ما هو جديد. الموصل وادي حجر بإدارة وسام البدراني وحمودي البدراني. وين أبو ياسين؟ عدب وين أبو ياسين؟ وينه؟ أبو ياسين وينه؟ عدب وينك أبو ياسين؟ يلا أمي يلا. هاي يهيب الشدايد ما ينطون بخاويهم، ضيف اليمر اللي عندهم يطلع رضيان. ميت الحلة جمالي جان زعلاني، عينك يا ابو ياسين من الهم تلفان. الله يا نعمه، اول يا نعمه يا البنت نعمه. هاي احلى واجمل تحية من احمد الصيادي، نعمه الصيادي، نعمه الصيادي، نعمه الصيادي، عمر الهوى، اجحيش، احمد السالم، احمد السالم العجل، احمد السالم العجل، فرحان العبادي، احمد العبادي، احمد العبادي. لعيون كل الحضور. هاي من احمد الجمالي، لعيون كل الحضور بدون استثناء. لعيون حمودي تموينيه، حمودي تموينيه. الله حي الحضور كافة. الله الله. لعيون ابو جمال، ابو خطاب، ابو خطاب، ابو يوسف المختار، ابو جمال، ابو جمال، ابو خطاب وحياه الله. العيون ابو مصطفى بغياب وحياه الله. العيون ابو جمانه، الضلع ابو جمانه، الضلع ابو جمانه، ابو جمال، ابو جمال، معتز الجمالي، حسن الجمالي، ابو جمال. كل الحضور يلا حيهم. يابا يا شباب اللي بالنص، اخوان خذونا ساعة شوي، الما يدمج على صفحة رجال. يلا عيني. هلا جديد من مؤسسة الوسام للإنتاج والتوزيع الفني تقدم كل ما هو جديد. الموصل وادي حجر بإدارة وسام البدراني وحمودي البدراني. هاي أهلا وجبة تحية أبو جمانة بغيابه، بس أبو جمانة وللذباحة، وللذباحة والله حيهم. المشهداني شايل لك جملة. مسار الهيبي، الحضور جميعا، عمر العزير، حجي زيد، سيف الجمالي، بس سيف الجمالي، بس سيف الجمالي، ريان الطاي، علي الشبعاوي، علي الشبعاوي، حمودي صرعه، حمودي صرعه، حمودي صرعه، صفاء العطية، صفاء العطية، صفاء العطية، علي الشبعاوي، علي الشبعاوي، بس حجي زيد، حجي زيد، حجي زيد، حمودي صرعه، حمودي صرعه، حمودي صرعه، حمودي صرعه، حمودي صرعه. يلا حي الحضور جميعا. الله الله يا الاسمر، يا الاسمر. يا المن تقد المهرة وتركب اطيح، الاصيلة ما حل ولد المراجيح. يا المن تقد المهرة وتركبها طيح، الاصيلة ما حل ولد المراجيح. خلك ثابت يا السيد بهبوب الريح، خلك ثابت يا السيد بهبوب الريح، مثل الساري غالب نص الميدان. بيت الحلب حسام كان زعلان، الله يعينك يا الازمر قلبك خلصان. احمد زياد يا ولد يا ولد. هاي اهلا واجمل تحية من السبعاوي لابو جمال، لعيون العريس طارق، لعيون سبعاويين، لعيون ابو جمال، وحياهم الله الباشات. حي الله الحضور كافة والله، حيهم لعيون الباشات. ويلي المهرة تريد فارس شيال سلاح، تريد وين السيد هو المياح. جديد جديد من مؤسسة الوسام للإنتاج والتوزيع الفني تقدم كل ما هو جديد الموصل، وادي حجر بإدارة وسام البدراني وحمودي البدراني. لعيون ابو جمال، لعيون ابو جمال، لعيون ابو اللوفه، لعيون ابو اللوفه يعني سيوفي. كل الحضور الله حيهم، لعيون الحيانه والما حيانه، صار لعيون الباشا الله حيهم.